اهلا وسهلا، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. حياكم الله. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم كيفاش كنماصي بزيت الزيتون والثوم قبل النوم. كنماصي الصدير والاكتاف، سمحوا لي بغيت نقول لكم الكتفين والظهر والرقبه والعنق واللي بقى. كنعزل، انتم غتشوفوا معايا كنعزل زيت الزيتون قبل. المهم، الوليدات اللي عندهم منزله، الشباب الكبار المسنين اللي كان يعني هاد الوصفه حتى للتربيه اي البيبي اللي الله مثلا عنده شهر، عنده واخا يكون عنده حتى يعني ما يمكنش يمرض في الاسابيع الاولى، كيكون باقي ماما حاضنه. ملي كيكون عنده واحد الشهرين ثلاثه كيبدا يفنكش، راكم عارفين، كيبدا يدوز له البرد. هاد الوصفه تصلح لكلشي يعني، راه ما عندها حتى شي اضرار. رحمه انتم هنايا. غتقول لي نعيمه كيفاش حضرتي زيت الزيتون؟ كناخذوا شي اناء اللي يكون شويه ثقيل، وكنديروا معاه مثلا نصف كاس زيت الزيتون، وكندير معاه فص من الثوم، شفتوا وقسمته على جوج، وكنديروا مجرد ما كيسخن يبدا يتقلى كنطفي البوطه باش ما نحرقوش الثومه وما نحرقوش زيت العود. بالنسبه للسيدات اللي مبغوش هاد الطريقه، ممكن انكم تعملوه في قنينه ثومه في قرعه مع كاس ديال زيت الزيتون، تعود عندك لمده 5 ايام، يعود عندك زيت الثوم للدهن. من بعد كتزولي الثومه، كيبقى عندك زيت الثوم واحد المده. انا هنايا فقط للاستعجال كناخذ الثومه كنقسم على جوج، كنديرها مع زيت الزيتون، كنديرها على النار خفيفه، مجرد القلايان يلا تبدا تبقبق كنطفي عليها. هنا شفتوا كيما كندير، الوليد عندي دازلو البرد، كيكون عرقان وتيزول الحويجات ديالو. مني هنا راه كننصح فيه، كنقول ليه رد بالك راك ضعافيتي، راكم كتعرفوا الدراري كياكلوا وكيجريو الله يستر، ما كيتبتوش على الاكل ديالو، خصوصا الامتحانات الدراري كيضعافوا سبحان الله العظيم مع الامتحان. معكم عارفين الامتحان، التركيز، الخلعه، الماكله ما كتكونش منظمه وسط اثناء العمل اثناء الدراسه. راكم عارفين، ما علينا. العطله ان شاء الله نتهلا فيه، كنديروا زنجلان مع التمر وحبوب اللقاح كيعود بخير. الوصفه كاينه في القناه. هنا كما قلت لكم، شوفوا الطريقه مزيان كنديروها، كيمشي نعس الوليد ما يشربش الماء بتاتا. اللي عمل هذه الوصفه ما يشربش الماء، شرب الماء قبل اي حاجه بغيتي تاكلها. مني كتدخل الفراش كتعمل هذه الطريقه، الام تعملها للوليد. انتم شفتوا راه كنعاود معكم المتبقى راه، وكندير بين الكتاف، وكندير جهه الضلوع كما غتشوفوا معايا البيطان. مني كنبدا نقلي زيت الزيتون والثوم، شنو كندير؟ كنهز واحد المعلقه، كنعزل الثوم نخليه في معلقه حتى يبرد داك زيت الزيتون، غنشربوه للوليد ونقطر له في الانف ونقطروا في الودينات. والمتبقى كندهن به، لان ما يمكنش تندهنوه ونشربوه حيت كيكون باقي سخون. حتى كنسالي الماساج كما شفتوا معايا، جيت الطليعات، جيت الكتاف، نماصي مزيان. انا غير شاده الكاميرا داكشي علاش ما راه كندير بيدي بجوج، كندهن مزيان. داك زيت الزيتون الصباح ما يبقاش فيك، وتقول ما تقولش انا الصباح غيبقى فيك الثومه، لان ما حرقناهاش غير نسمناه. هنا كما تشوفوا معايا غندير مزيان صافي. والمتبقى غادي نشربوه ليه، راه نتوما تشوفوا معايا نتوما الطريقه خوتي. شفتوه هنا عزلت واحد المعلقه، انا درت بكثره، غير دابا البقاء عاد شهرتكم معكم. هانتوما اللي بقى نقطر ليه في الانف مزيان. علاش مزيان؟ الا كان التهاب الجيوب الانفيه مزيان، الحريق الودنين، الحلق، الحلاقم، واللي بقى غنديرو هنا راه حرقو مزيان. شفتوه الا كان واخا يحرقو راه ما عادي، راه غادي يرجع رحمه. هنا كندير شفتوه مزيان الحلاقم. البرد ديروا هاد البلان، لان كدير هاد المساج ديروه نتومايا في الفراش، فرشوا شي ليزار على قبل. هنا كنقلب مزيان، الا كان شي وليسيسات كندير مساج وكنقلب بيدي. الا كانت شي حاجه زايده يعني كنقولوا الكشف بكري بالذهب مشري، يعني مره الام تعمل مساج لوليداتها وهي كتقلب الاصابع ديالها. الله يحضر السلامه، ما كنعرفوش شنو كاين، ولكن ما نكونوش مسوسين، ولكن رحمه. فهمتون؟ واحد النهار كنت لقيت عنده وليسيسات تحت الذقن، ومني جيت نشوف لقيت عنده دوك الوليسيسات حمايه، كان عنده التهاب في الانف. من وليت كندير له زيت الزيتون والثوم رحمه، حتى من ريوته خوتي والله العظيم، حتى من ريوته اللي عنده التهاب. هنايا كنعاود معاه، شتو كنبقاو كيتسحلاه الوليد
بلا سخون بلا حتى شي حاجه، يعني بلا ما نحتاجو. الا كان الحال بارد راه كنديرو حدانا شي تدفئه ولا البوطه الصغيره وكنحاولوا نسخنوا يدينا. دابا الحال سخون الحمد لله، في البرد نديروا شي حاجه باش نسخنوا يدينا باش نسخنوا الجسم. دابا الحال سخون ردوا البال، المنزله كتجي من هاد الاخطاء. هنا عاوتاني عاودت لي الطريقه. الاخطاء كتجي ملي كيكون الجسم سخون وكيمشي يخوي على الماء بارد، ولا كيبدل الحويجه ديالو كيقولك لا راه كاين الصهد، كيكون الجسم سخون. وكندير واحد الاخطاء اللي كتخلينا هنا راه كنديرها علاش قبل ما يتزاد عليه الحال. ملي كنشوف الوليد كيبدا ينشفوا لي النوف ديالو، كنشوفو كيبدا يسعل في البدايه، كندير هاد الطريقه رحمه. فهمتوني اخوتي؟ ولا عجبكم الفيديو وراه غنبقى نحط لكم وصفات زويونين ديال عادي المنزله، ديال السعال الناشف، السعال اللي كيكون الصدر عامر، كلشي اخوتي بزيت الزيتون من الريوته والله العظيم الا رحمه. هادشي اللي كاين اخوتي، بغيتش نطول عليكم. نتمنى لكم ان شاء الله الشفاء، ونتمنى لكم فرجه ممتعه. وبالنسبه هذا حطيته لكم علاش؟ لانني غدا ان شاء الله غنكونوا في مدينه الدار البيضاء، ما نكونش مساليه لكم، حطيته لكم هادشي علاش اخوتي. ونتمنوا لكم ان شاء الله التيسير والرحمه وطول العمر. يلا البارطاج لي لايك، الله يرحم لكم الوالدين، باش هذا الفيديو ان شاء الله يشوفوه الجميع الناس اللي محتاجين. والله راه كدوا معايا رحمه، كدوا معايا واحد الرحمه وواحد التيسير والبركه والاجر. علاش؟ لان الناس اللي عاونتوني في البارطاج، الناس كيوصلهم هذا الفيديو كتسهلوا عليهم والله العظيم، تتو كدوا الاجر. جزاكم الله الف خير اخوتي، هادشي اللي كاين.